محمد سامي اعتذر الاخراج وقدم استقالته. الله أكبر الله أكبر. وألف مبروك للشعب المصري بمناسبة عيد الفطر المبارك، عشان العيد اللي جاي ده إن شاء الله مش هيبقى عيد واحد، ده هيبقى عيدين، عيد الفطر وعيد النظافة. محمد سامي قال لمراته مي عمر البسي بدلتك، أقصد يعني البسي فستانك وتعالي نطلع بره مصر علشان نكمل دراستنا. أحسن تقريبا كده والله أعلم إن الشعب المصري ما هوش راضي عن إيش وعن اللي إحنا بنعمله. أنا عايز أقول لك يا محمد يا سامي إن ده أحسن قرار أنت خدته في حياتك، هتخف بيه ذنوبك وذنوبنا معاك. لا والهام شاهين طالعه تقول لك انتوا فهمتوا غلط، هو ما اعتزلش الفن. انا عايز اقول لك والله يا الهام الراجل بقاله يجي 10 15 سنه شغال هبد وزي الزفت ومحدش قرب له ولا قال له حاجه، بس تقريبا انت اللي كان وشك فقر عليه وبوشك ده جبت الارض. بعيد عنك يا الهام، وشك فقر عليه. محمد سامي يا جماعه بعد ما قرر ان هو يكتب بوست اعتزاله رسميا على صفحته الشخصيه على الفيسبوك، الجمهور من كتر فرحته دخل يعلق على منشور محمد سامي، ومن كتر ما محمد سامي فرحان بالتعليقات دخل يمسح كل التعليقات اللي جات له على المنشور ده. طبعا انتوا مش محتاجين تعرفوا دلوقتي التعليقات دي مكتوب فيها ايه بالظبط، بس هتعمل ايه بقى يا معلم في بقيه الكومنتات اللي نازله على مواقع السوشيال ميديا وعلى صفحات صناع المحتوى على السوشيال ميديا كلها. وبالمناسبه السعيده دي يا جماعه يا ريت بعد اذن حضراتكم تنزلوا دلوقتي تعبروا لمحمد سامي ومي عمر في الكومنتات عن سعادتكم بقرار اعتزاله. واحب دلوقتي يا جماعه اعرفكم محمد سامي للي مش عارفه نبذه بسيطه عن محمد سامي. محمد سامي اللي عمل مسلسل الاسطوره لمحمد رمضان، المسلسل اللي كله بلطجه واثار وسلاح وشتيمه وصوت عالي وزعيق، لدرجه ان بعد المسلسل ما خلص من هنا الشباب المراهق الصغير اللطيف بقى يطلع يقلد محمد رمضان في المسلسل ويعمل نفس حلقته بدقنه، لدرجه ان اللي ما كانش عنده الشعر لسه طلع كان بيجيب حاجه سودا كده شويه هباب ويلون بهم خدوده علشان يعمل دقن زي محمد رمضان في مسلسل الاسطوره، والعيال طول النهار ماشيه في بيوت اهاليها وفي الشارع تجعر زي البهايم. محمد سامي يا جماعه اللي عمل مسلسل جعفر العمده اللي طول المسلسل شغال في البلطجه وفي الربا وفي الحرام. ومحمد سامي برضو السنه دي هو اللي عمل مسلسل سيد الناس بتاع عمرو سعد اللي طول المسلسل عمال يجعر ويشتم وصوت عالي على الفاضي وعلى المليان. معرفش تقريبا محمد سامي فرحان ليه بالصوت العالي في رمضان، وكأن هو ده اللي هيبقى الترند. وبالمناسبه دي يا جماعه عايز اقول لكم ان قصه المسلسلين واحده، ان كان جعفر العمده اللي طول المسلسل بيدور على ابنه ولا سيد الناس اللي طول المسلسل بيدور على امه، نفس القصه ونفس الاحداث مفيش جديد. ومحمد سامي برضو اللي عمل السنه دي مسلسل ايش اللي مطلع مراته مي عمر رقاصه وامها رقاصه وستها رقاصه، زي ما يكون ما بقاش ورانا في البلد حاجه غير الرقص. واسمع بقى وشوف محمد سامي بيقول ايه في قرار اعتزاله. محمد سامي بيقول وداعا للدراما التلفزيونيه. يا راجل هو اللي انت كنت بتقدمه ده كان يتسمى دراما ولا انت مش واخد بالك ولا ايه؟ السنه دي كانت اخر اعمال التلفزيونيه واللي بودع فيها المسلسلات رحله 15 سنه. عايز اقول لك والله يا محمد يا سامي ان الشعب المصري كله بنسبه كبيره جدا يا عم منه، انا ما بتكلمش على لسان حد، انا بتكلم على اللي اعرفهم، بيودعوك نفس الوداع ويمكن اكتر شويه، وبيتمنوا لك حياه سعيده لدرجه ان ما حدش فيهم عايز يشوفك تاني. رحله 15 سنه قدمت فيهم كل اللي قدرت عليه لاسعاد الجمهور العربي. على فكره يا محمد يا سامي الجمهور مش سعيد ولا اي حاجه، ده الشباب الصغير المراهق هم اللي متابعينك مش اكتر، هم دول جمهورك، هم اللي متابعين مسلسلاتك اللي كلها بلطجه وقله ادب وشتيمه وصوت عالي وسلاح واثار ونسوان. لكن عايز اقول لك يا محمد يا سامي ان الناس العاقله استحاله تشوف اعمالك، وحققت بفضل ربنا نجاحات كتير مع نجوم كتير ومع شركات وقنوات كلها مهمه. يا سلام، وكان دايما الجمهور بيشجعني سواء بردود الافعال او بتصويتهم ليا في الجوائز. جوائز مين يا ابو جوائز؟ لا ما تقوليش بقى يا محمد يا سامي على الجوائز اللي اساسا معروف مين اللي هيكسبها قبل تصويت الجمهور، ما هي ماشيه منكم فيكم يا محمد يا سامي. واي نجاح حققته كان بفضل ربنا والجمهور. يا سلام عليك وعلى شويه الايمان الحلوين اللي طالعين منك دول. ويمكن المقربين ليا عارفين اني واخد القرار ده من فتره وهو اعتزال الاخراج التلفزيوني، الحمد لله يا من انت كريم يا رب، ولكن كنت بنتهي من التزامات موقعه مع شركات ونجوم والحمد لله انتهيت منها وكان اخرها في 2025. ما عنديش حاجه اكتر اقدر اقدمها في التلفزيون يا من انت كريم يا رب. الحمد لله يا محمد يا سامي انك ما عندكش حاجه تاني الحمد لله. وخايف من تشبع الجمهور من اسلوبي ومن الوقوع في فخ التكرار ودائره المتوقع والملل. لا اطمن يا محمد يا سامي، احنا الحمد لله شبعانين قوي من اعمالك من زمان مش من دلوقتي. هو انت لسه جاي تخاف علينا اليومين دول؟
والوحيد القادر على الدوام هو الله وحده. يا سلام يا ابني، ربنا يقوي ايمانك يا رب يا محمد يا سامي، وما نشوفلكش اي حاجه تاني. والحمد لله اخر عملين ليا ايش وسيد الناس حققوا نجاح انا سعيد بيه. ما انت طبعا لازم انت الوحيد اللي تكون سعيد بيه، ما انت تتكلم على لسانك وبس، مالكش دعوه بحد تاني. واخد بالك يا حاج محمد؟ كل يوم بلد العظيمة مصر بتطلع صناع جدد موهوبين ومثقفين ويقدروا يقدموا افضل من اللي قبلهم. الحتة دي فيها شوية كلام يا محمد يا سامي بصراحة. يعني انت قدمت افضل من اللي قبلك ولا ايه؟ لا انا في الحته دي يا سمسم بختلف معاك الحقيقه، لانك مش هتيجي اعظم من اللي قبلك ولا هتقدم حاجات احسن من اللي قبلك، لان اكيد اللي عمل ليالي الحلميه وارابيسك وشيخ العرب همام استحاله يا سمسم كان هيطلع يعمل ايش وجعفر العمده وسيد الناس. فبلاش بقى نفخه كدابه يا محمد يا سامي، وهنفضل طول الوقت بنقدم اعمال مصريه يلتف حولها الجمهور العربي. يا سلام يا سلام. وبشكر كل زميل منافسته كانت دافع للتميز. بعتذر عن اي مشهد قدمته اثناء الرحله. يا نهار احوس بتعتذر؟ بعتذر عن اي مشهد قدمته اثناء الرحله ولم يلقى استحسان او اعجاب. لا في الحاله دي يا محمد يا سامي انت اكيد هتعتذر للشعب العربي تما، لان بنسبه كبيره جدا يا حبيبي انت مسلسلاتك ما قدمتش حاجه اصلا للناس، كلها بلطجه وشتيمه ونسوان وصوت عالي وجعير على الفاضي وعلى المليان. الشباب الصغير كانوا بيسمعوا مسلسلاتك من هنا وبسم الله ما شاء الله يطلعوا بلطجيه من هنا. اسمعوا بقى يا جماعه الحته اللي جايه من الفنان دي. في الاخر الفنان دايما بيجرب، والفنون جنون زي ما بيقولوا هم مين دول يا محمد يا سامي اللي بيقولوا؟ وبعدين انا حاسس ان هم منتشرين قوي، نفسي اشوف اللي بيقولوا دول. وبعدين يا محمد يا سامي هو انت جاي تجرب فينا؟ هو احنا كده خلاص بقينا ملطشه الكوكب معاك يعني ومع الفن والسينما ولا ايه؟ روح يا شيخ انت واللي زيك منكم لله. ادعوا لي الفتره الجايه عندي سفر خارج مصر لفتره عامين بس بتعلم فيهم حاجة جديدة بدرسها. والله يا محمد يا سامي احنا بندعي لك انك تروح ما ترجعش، وربنا يستر ما تكونش طالع تدرس حاجة وترجع تجربها فينا تاني. حاجة كان نفسي اعملها من زمان واجلتها كتير لحد ما لقيت نفسي بكبر وخايف يفوت العمر قبل ما اعمل حاجة نفسي فيها. يا ريتك يا محمد يا سامي عملتها من زمان وما جربتش فينا وعملت جعفر العمدة وسيد الناس وايش والكلام التافه اللي انت جاي عرفتنا بيه دوت. مقتنع ان الشخص يقدر في اي وقت يقرر يوقف حاجة بيحبها علشان يعمل حاجة تانية بيحبها برضه وعايز يجربها. ما احنا بقينا ملطشة وانت جاي تجرب فينا يا محمد يا سامي، بس محتاج عيلة تسنده على اتخاذ القرار. كل التوفيق لكل زمايلي وبحبكم وبشكركم على سنين المنافسة الجميلة اللي عملت اسمائنا كلنا، واتمنى لنفسي التوفيق في الخطوة الجديدة. والله انت اتمنى لنفسك زي ما انت عايز، واحنا كمان من ناحيتنا بنتمنى لك ان احنا ما نشوفش وشك تاني ولا نشوف منك حاجة تانية يا محمد يا سامي. وفي الاخر يا اخوانا احنا مش بنهاجم حد ولا بنطلع نشتم ولا بنغلط في حد، احنا كده من الاخر يا جماعة بنطلع ننتقد الاوضاع المتردية التي تمر بها العباد. لا بنشتم حد ولا بنغلط في حد ولا بنسب حد، احنا بنطلع ننتقد بكل ادب واحترام واخلاق وذوق. ماشي يا اخوانا؟ عشان ما حدش يرجع يزعل مننا بعد كده. ويا ريت يا جماعه اللي لسه بيشوفنا لاول مره ولسه ما عملش اشتراك في القناه بعد اذنكم ينزل طبعا دعما لنا يعمل اشتراك في القناه ويفعل الجرس على الكل عشان يوصلكم كل فيديوهاتنا. ويا ريت ما تنسوش التعليق الجميل بتاعكم اللي بستناه منكم من الفيديو للتاني، واللايك الاجمل اللي هيوصل الفيديو بتاعنا ان شاء الله لمليون مشاهده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.